كرمالك العامل ناطور ناطور لك بعمل زبال كرمال انا تحت البناية بناية. bonjour. اهلا بونجورين. يا ويلي يا ويلي شو طيبة لك فيي، يسعد بونجورك ولك يه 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 يه، ولك انت بدك bonjour، ولك الله يبعد عنك مبنجرين الحلال ويتعبد فيك مبنجرين الحرام وينتفوك تنتيف، ولك انت بدك تنتيف، ولك انت بدك سقي، ولك لك لك شو لابسه شو هي ورد شو هذا زهر زهر علينا. خلص الله لا يعطيك عافية، الله لا يعطيك عافية، انت وين ما روح بتطلع لي يا خيي عامل خيالة. لا أنا وراكي وراك وراك وراك. خلاص خلاص يا خيي خلاص بعتذر. العمل أنا جاي مودي مفقوس، لوين جيت بالغلط؟ ليك خلينا نحكي على رواق، الله يرضي عليك، بس اليوم أنا مودي مفقوس وماني مبسوطة، فجاي لهون شوي وراجع على شغلي. نعم. بدي إياك تعطيني، ما بعرف، اعطيني شيء هيك يغير لي مودي ويبسطني. بدك شيء يبسطك؟ ايه. يبسطك كثير؟ ايه. تاخدي جنبي؟ شو؟ إيه. شو؟ جنبي جنبي طولي بالك. لك الله لا يعطيك عافية، ليك ولا عايز جنبي يا عمي جنبي طولي بالك. بس انت ما تحكي هيك. لك ليش تفهميني غلط؟ شو اللي عم بفهمك غلط؟ هي فيها فهم غلط. روقي يا عمي، حطي جنبي على شوية شوفي بتغير مودك. لك ولا ليك قبرك بدي افتحه بعيدا. اوعى ما تبلشي. ليك انا واصله معي already لهون. لك يا عمي دايما بتفهميني غلط، ولك ذنبي ذنبي طولي بالك. ها تفضلي، هيدا ذنبي. ها هيدا؟ ايه. Be.